تحية إلى قناة أحلى كورة. آخر تطورات قضية يوسف بليئي مع المدير الفني لنادي الترجي التونسي شكري الواعر. السلام عليكم، معكم قناتكم أحلى كرة، لا تبخلوا علينا بلايك والاشتراك، متابعة طيبة، ولا تنسوا أراكم في التعليقات. اللاعبين اللي نجموا يواصلوا مع الترجي الرياضي، يوسف البلايلي شنو وضعيته وانت حكيت معاه شكري؟ يوسف البلايلي اتصل بي عنده نهار الجمعة. نهار الجمعة جاني يوسف لل parc وحكينا في الموضوع، كان معاه ال manager نتاعو. يوسف ال dossier الاولاني اللي خدمة ما كانش ما عطاهش اهمية كبيره. كانت الحقيقة نوعية المحامين نتاعو زاده ما كانتش ما كانوش محامي فرنسوية في القانون الرياضي. لكن اليوم يوسف غير l'équipe نتاعو. طاقم الدفاع. ال cabinet d'avocats نتاعو، ومشى الناس مختصين في القضاء الرياضي ودخلنا معهم en contact، عملنا vidéoconférence نهار الجمعه. انا بيدي استدعيت المحامين نتاعنا وعملنا vidéoconférence وشفنا وضعية يوسف المساكني. يوسف المساكني يوسف البلايلي. يوسف البلايلي. يوسف البلايلي عنده حاجات ناقصه في ال dossier نتاعو. انا من واجبي وزاد سي حمدي كيف كيف ياكد على ذايا، وهو بيدو زاد كلمني وقال لي شوف موضوع يوسف البلايلي معناتها au sérieux. واتصلت بالمحامين وجاوا وعملنا vidéoconférence. الاوراق اللي طلبنا منهم الكل حضرناهم له، وان شاء الله غدوه ياخذ ال dossier نتاعو كامل. اي حاجة طلبها من الترجي الرياضي التونسي غدوه باش يتسلمها، باش تمشي للمحامين نتاعو في سويسرا. والباقي كيما حكيت مع يوسف، يوسف ولد الترجي، يوسف ولدنا. برشا ناس تحكي له على عروض، يوسف قال لي نحب نقعد، واحنا نحبوه يقعد. فما dossier في ال TAS، احنا باش نعملوا اللازم مع ولدنا باش نوفروا له كل الظروف. ساعة شوف الحياة يا عادل، وقت اللي تعيش مع ناس حتى كي تصير عندهم مشكلة ما يلزمكش تسيبهم. في الكورة ما تسيبش العباد، مش وقت اللي واقف في ساقيه نعطيك، وقت اللي بعد بصفة عامة نحكي مش على البلايلي برك، ما تسيبش الناس. يوسف الترجي عمرها ما باش تسيبه، يلعب معانا ولا ما يلعبش معانا رانا باش نعملوا معه كل شيء. ممتاز، هذا هو اذا بقاء يوسف في الترجي بناء او على باش يكون حسب القرار باش ياخذوا ال TAS. عليكم.